فكان أبو العلاء هو أسير المحبسين العزلة والبصر. وكان طه حسين في طفولته يقرأ أبو العلاء المعري ويستطيع بالتأكيد حين تجمعه بهذه الآفة أو هذه الخاصية يشعر باقتراب أو بحنين أو بتصور حوله. ولذلك كانت رسالته حول الدكتوراه كانت عن أبو العلاء المعري. وقد كانت هذه الرسالة أول رسالة قدمت إلى الجامعة المصرية بعد إنشائها عام 1914، ولدى عنها الدكتوراه، وكان سنه في هذه الفترة 25 سنة. هذا يدل على أنه كان مبتورا بهذه الشخصية التي تركت أثرا لا شك في الفكر العربي. يتحدث الليلة الأستاذ إبراهيم فتحي، وهو قامة من قامات الفكر العربي أيضا، فهو ناقد معروف وصحفي وكاتب، وأيضا مناضل قديم عرفته السجون المصرية في سنوات مبكرة، وله باع طويل في الصحافة المصرية والعربية بشكل عام. وسوف يحدثنا عن طه حسين وأبو العلاء المعري وقضايا العصر الأستاذ إبراهيم فتحي. شكرا. يبدو الحديث عن طه حسين المعري اهتماما متحفيا، كأننا نهتم بأشياء مضت منذ زمن طويل. إن بعد الربيع العربي اعتدي على تمثال طه حسين في مصر في المنيا، وفي نفس الفترة اعتدي على تمثال المعري في المعرة، لأنهما خارجان على الدين في نظر المتهوسين الذين قاموا بهذا الاعتداء. أبو العلاء كانت كتاباته كلها التي زعم أنها ضد الدين لم تكن ضد الدين. كان الرجل مؤمنا بالله، هو مؤمن بالله العقل الفعال الذي يسيطر، الذي يحكم العالم بقوانين عقلانية، والذي آمن هو بالعقل ولم يكن من معشر النفاة. هذا بيت شعر له، ليس المهم ترديد الأبيات، أنه آمنت بالله، هو يؤمن بالله. قيل أنه لا يؤمن بالأنبياء، ولكنه كان لا يؤمن بهذه المذاهب. لم يكن موقفه من هؤلاء الذين يخلطون بين الدين والسياسة، بمعنى لا السياسة بمعنى تعمير الأرض عمران الأرض، ولا السياسة بمعنى مزيد من العدل أو مزيد من العلم كما تذهب الدعوة الإسلامية. لم يكن هؤلاء يمضون في هذا الطريق، بل كان وسيلة لجذب الدنيا إلى الزعماء، إلى العلماء، إلى الأغنياء، إلى الرؤساء الذين كانوا يسميهم دائما الرؤساء. وكان العصر الذي يعيش فيه عصر تفتتت فيه الدولة الإسلامية، وحدث انقسام شديد، في هذا الوضع، وأصبحت هناك دويلات كثيرة وإمارات كثيرة إسلامية. وكان الأمراء وكان الحكام في هذه الأماكن المعزولة كلهم يزينون عروشهم بأدباء، بالشعراء، بعلماء النحو والصرف والبلاغة، وبالفلاسفة أحيانا. وكان بعضهم شديد الفائدة وشديد التأثير، وقدم تأثيرا عظيما مثل سيف الدولة. فسيف الدولة كان لديه علماء النحو وعلماء البلاغة وعلماء اللغة، وحتى كان لديه الفارابي الفيلسوف العربي أو الفيلسوف الإسلامي المعروف. وقد
جاء المتنبي، جاء أبو العلاء المعري والمتنبي أيضا، وقد جاء أبو العلاء المعري إلى حمدان، إلى حلب بعد أن مات سيف الدولة بالزمن الطويل، وبعد أن غادرها المتنبي، ولكنه كان مع المتنبي وكان يدافع عنه. وكان سيف الدولة يدافع عن الدولة الإسلامية ضد الروم وضد الغزوات وضد هذه، فلم يكن المنقسمون جميعا من السفلة أو من الذين يجب أن نهجوهم، ولكن الخلافة كانت قد تحولت كما تنبأ الرسول عليه الصلاة والسلام من خلافة إسلامية، من خلافة للرسول إلى ملك عضوض. طه حسين والمعري ينتميان إلى هذا العصر. المعري بهجومه الشديد على ما نسميه الآن بلغة العصر يمينية الأصولية، كان ضد هؤلاء وهاجمهم هجوما شديدا، وتحدث عنهم دائما بأنهم يجرون وراء الدنيا، وله أشعار كثيرة في الهجوم على هؤلاء. ولم يكن هجومه على هؤلاء له علاقة بموقف من الدين، بل كان الرجل مؤمنا شديد الإيمان. ونستطيع حينما نقرأ رسالة الغفران التي يتحدث فيها عن زيارة للدنيا أن نرى مدى حبه للرسول ولفاطمة الزهراء ولآل الرسول ولدورهم لدى الله. إنه في رسالة الغفران تدل قراءتها على إيمان شديد بالله وبأنبيائه وبكتبه وبتعاليم الإسلام السامية في الدفاع عن الحرية وعن العدالة، وأن المتعة العقلية والمتعة الروحية هي التي تسبق كل أنواع المتعة. طه حسين أيضا له علاقة بالعصر، ففي عصرنا الحالي هناك أكذوبة تتكرر أن العرب أهل بداوة، وأن العرب لأنهم بعيدون عن مشاكل الحضر وإنجازات الحضر فإنهم لا علاقة لهم بالدولة، وأن الدولة وأنهم لا علاقة لهم بالسلطان أو بتنظيم الدولة ومشاكل الدولة وقوانين الدولة، وأنهم لا يقيمون دولة إلا على أسس دينية، ولا يقيمون دولة بوصفهم بدوا إلا على أسس دينية. طه حسين في رده في رسالة الدكتوراه التي قدمها في باريس بالفرنسية عن المؤرخ العربي العظيم ابن خلدون، وله رسالة فلسفة ابن خلدون الاجتماعية قدمها بالفرنسية وأخذ عليها الدكتوراه، ولكنه إنها في نفس الوقت ترجمت إلى العربية، مترجمة إلى العربية ونقرأها بالعربية أيضا، معروفة للقراء العربية. دافع دفاعا مجيدا ودحض رأي ابن خلدون في حديثه عن العرب وأنهم لا يفقهون شيئا في إدارة الدولة وأنهم لا يقيمون الدولة إلا على أسس دينية وبأثر ديني. هذا الرأي يتكرر الآن، يكرره الأمريكان عن أن الدولة العربية، أن الدولة في بلاد العرب لا يمكن لها الاستقرار إلا على أسس دينية، وأنهم لذلك يدعون أنهم يؤيدون الاتجاهات الدينية التي تتخفى وراء السياسة باعتبارها هي التي تضمن ما يسمونه الاستقرار، فإن العرب لا سبيل لهم إلى الاستقرار إلا عن طريق هذا التأثير الديني. طه حسين رد في رسالته على هذا الرأي الذي كان عند ابن خلدون دحضه طه حسين، وهذا الرأي الذي يكرره الأمريكان اليوم هو رأي عصري ويتعلق بنا كعرب. فكان هذا
يتعلق بموقف طه حسين من عصرنا ومن مشاكلنا في هذا العصر الذي نحياه الآن اليوم في بلادنا، وما له أثر في حياتنا اليومية وفي كل شيء نحياه ونتأثر به، في مسألة العلاقة بين الحاكم والمحكوم، وفي مشاكل الحرية بأجمعها. لذلك فإن طه حسين اهتممت اهتماما شديدا به، لأنه لا يتحدث في رسائله عن آثار متحفة، ولكنه يتحدث عن أشياء تبقى وتستمر. فما زالت المشكلة مشكلة العرب والدولة مستمرة. إنه يقول دولة العرب كانت دولة، إذا قورنت بدولة الترك مثلا قديما وحديثا، كانت دولة عمار وعلم وحضارة، لأن العرب أسهموا إسهاما شديدا في الحضارة والعلم والعدل. إنهم في البلاد التي حكمها العرب كانوا عادلين، وكانوا ينشرون العلم وينشرون الأعمار، وليس العرب واقفين عند العلم فقط، عند الدين فقط، بل إن الحضارة العربية كانت حضارة عمران وعلم، وكانت لها تأثير كبير وأثرت في العالم بأكمله في حريات الإنسان وفي حقوق الإنسان. هذا ما رد به طه حسين على ابن خلدون. وفي نفس الوقت ما زلنا نقاسي هذه الآراء التي تتحدث عن أن العرب والدولة العربية لا بد أن تستتر وراء الإسلام، وراء دين. لأنهم لا يحسنون أي شيء عن نظم الدولة أو عن مؤسساتها، وأن كل هذا غريب عليهم. فالمعري وطه حسين لهما علاقة وثيقة فيما أدعي بمشاكل هذا العصر الذي نحياه، ولم يكن أي واحد منهما كما زعم الزاعمون يختلف في شيء عن العقيدة الدينية أو حارب العقيدة الدينية. لماذا حورب كتاب طه حسين عن الشعر الجاهلي كل هذه الحرب؟ في الشعر الجاهلي وصل طه حسين إلى قضية من الممكن أن نرفضها ومن الممكن أن نقبلها. لقد قال إن الشعر الجاهلي الذي وصل إلينا باعتباره شعرا جاهليا ليس من الجاهلية في شيء. يبدو هذا الكلام صادما، وربما كان هذا الرأي قابلا للمناقشة بطبيعة الحال. إن أخلاقياته وسلوكه وكل ما يدعوه هؤلاء الشعراء يتمشى مع الإسلام. إنه لا يتمشى مع وثنيتهم ولا يتمشى مع ما كانوا يسلكونه ولا مبادئ سلوكهم الوثنية الجاهلية. لذلك فأكثر الشعر الذي ذكر عن الجاهليين هو شعر يتمشى في العقائد وفي قواعد السلوك وفي المعايير مع ما يقبله المسلمون. فهذا الشعر انتحله قضية الانتحال، انتحله القصاصون، وانتحله رجال العروض، وانتحله الذين يدرسون النحو والصرف وما شاكل ذلك. كل هذا لم يكن ليثير عليه المسلمون الأزهريون أو يثير عليه الرأي العام، ولكن جملة عرضية، جملة ليست في صميم البحث جاءت في كلامه، كان محقا في شيء ولم يكن مصيبا في شيء منها.
هذه الجملة تقول المصيب فيها أن البحث العلمي في الأدب، أن البحث الأدبي، أن البحث التاريخي يهتم اهتماما شديدا بالنوعية الأدبية. فليست المسألة أن يكون الشاعر حسنا لأنه حسن الإسلام، أو لأنه حسن الاشتراكية مثلا عند الاشتراكيين وفي آرائهم، أو أن يكون حسن أي مذهب. ليس حسن آراء الشاعر هي التي تحدد درجته وقيمته من ناحية صنعته الفنية، إذ يجب أن في الاهتمام بالصنعة الفنية أن تكون نوعية لها علاقة بنوعية هذا الفن، هذا النوع من الفن أو هذا النوع من التاريخ. ثم قال العبارة التي أقامت عليه الدنيا وقعدتها: ليس الكلام عن شيء جاء في القرآن أو في التوراة عن إبراهيم وإسماعيل إن هذه معنى ذلك أن يتعامل الدارسون سواء الأدباء أو المؤرخون مع إبراهيم وإسماعيل ومع قوم عاد ومع قوم ثمود ومع على أنها وقائع تاريخية ثابتة، بل يجب أن يهتموا أن يدرسوا المسألة من زاويتهم العلمية الخاصة. أدى ذلك إلى هذا الرجل يقول إن إبراهيم وإسماعيل لا وجود له، ولكنه رد عليهم معتذرا بأنه لا يعني ذلك، إنه يؤمن بالله وكتبه ورسله، ولكنه حينما نتحدث عن كل علم بطريقته العلمية النوعية الخاصة يجب أن نهتم بهذه الطريقة العلمية النوعية الخاصة، أنه لا يعتمد على عقيدته أو على عقائده، إنما يعتمد على الشيء النوعي العلمي الفني الخاص بما يقول به. هو محق في بعض الأشياء وليس محقا بها، فليس على المسلم مثلا أن يتشكك في إسماعيل وإبراهيم، ولكن عليه إذا كان شاعرا أو مؤرخا أن لا يعتمد على أن أو لا ليس المسيحي وليس اليهودي أيضا كعالم مؤرخ عليه أن يعتمد على أن هذا الكلام جاء في التوراة. ليس عليه أن يرفضه، ولكن عليه أن يبحث عن مقومات تأكيد ذلك في الوقائع، في الآثار، في الأفكار وانتشارها، وفي ما شابه ذلك من أشياء نوعية في التاريخ وفي العلم. التعرض لهؤلاء لم يكن طه حسين موفقا فيه بطبيعة الحال على الإطلاق. إن هذا موضوع لا يتعلق بفنية الأدب ولا بنوعية العلم التاريخي، إن هذا موضوع يتعلق بالعقائد، وهي عزيزة أشد الإعزاز عند المؤمنين جميعا وعنده أيضا. فهو حاول أن يعتذر وأن يدافع، ولكن ذلك لم يفلح، بل قدم إلى النيابة اتهاما له بأنه خارج على الإسلام. في تقرير النائب قال إنه ضل في بحثه ولم يكن موفقا، ولكن لم يكن هناك قصد جنائي، فهو لا يقصد الهجوم على الدين ولا يقصد الإساءة إليه، وأخلى سبيله دون تهمة ودون اتهام. ولكن هذا لم يشفع له. كان المعري فقيها ملما بأشياء كثيرة، ولكنه شدد الهجوم على الذين يستغلون الدين في الإثراء، فقد هجا القرامطة ولم يوافق على ما قدمه له الفاطميين من إغراءات في أن يأخذ بيت مال المعرة، رفض. وقيل له عرض عليه المستنصر، عرض عليه أن يذهب إلى مصر ويفتح له دار علم يكون هو الإمام، رفض ذلك أيضا. كما أنه لم يخرج عن عصره في الموقف من المرأة. دعك من فكرة عدم الزواج لأنه متشائم يعتقد أن هذا جناه أبي علي وما جنيت على أحد،
إنه يقول أن المرأة لا يجب أن تعلم القراءة والكتابة، بل تعلم فقط ما يخدمها كربة بيت وكأم. إن آراءه طبعا في المرأة عكس آراء طه حسين. مرة طه حسين في لقاء مع بعض الماركسيين اللي كانوا معهم الثورة في بداياتها قال لهم الثورة تقف على يساركم بالإصلاح الزراعي، وأنا أقف على يسار الثورة بمجانية التعليم. الحقيقة أنا في تصوري الشعر الجاهلي والشعر الإسلامي الأولي، يعني خاصة القرنين الثلاث الأولى، هو كله مبني على البكاء على الأطلال وتذكر الحبيبة والعشيرة والعائلة يعني مدحها. وتعرف الأساليب العرب اللي كانوا يستخدموها في المديح خاصة. الأشياء الإسلامية الموجودة في الشعر الجاهلي قليلة جدا حتى نقول أنه هذا فعلا هو شعر إسلامي متأخر. ألا كل شيء ما خلى الله باطل. كم بيت كم كذا موجودين لبعض الشعراء في ذاك الوقت. أنا في تصوري ما في فرق أبدا بين الاثنين. السؤال الثاني، رفض الدكتور طه حسين وجود أنبياء خاصة إسرائيليين وبالذات إبراهيم وإسماعيل. هذا رأي صائب، وهذا ثبت العلم حديثا بعد احتلال إسرائيل لسيناء وبعد احتلال الضفة الغربية. تقاطر عشرات من الآثاريين إلى الأراضي المحتلة ونبشوا كل شيء، نبشوا. وهنالك ألوف الآثار التي تركتها المنطقة قبل هذه الفترة ولغاية سنة 850 قبل الميلاد. فإذا وجود فراغ هائل بين 1900 قبل الميلاد وهو زمن إبراهيم ولغاية 850 قبل الميلاد، أي بعد وفاة النبي سليمان تقريبا ب 150 سنة. سيد قطب قال قبل إعدامه بسنوات: لا تتخذوا القرآن كتاب تاريخي أو آثاري، جاءت قصصه للموعظة فقط. المهم، هل كان فعلا المعري لم يكن ملحد؟ أنا متأكد لم يكن ملحد، لكن كان يعاني من نوع من الشك. لكن هناك أكثر من بيت في اللزوميات يدلل على الحادة. مثلا: اثنان أهل الأرض ذو عقل بلا دين وآخر دين لا عقل له. فإذا هو قسم المجتمع العربي. وأنا في تصور وفي كتاباتي ويتكلم عن الفقهاء ولا يتكلم عن الشعب البسيط التفكير، أنه الفقهاء أكثر من الكهان مساعد السلطة ويخدموها وكذا، فهم هذول متدينين لمصلحتهم، بينما اكو بعضهم شكاك في دينه لكن اكثر انفتاحا عقليا من الاخرين. النقطه الاخيره، يعاب على الدكتور طه حسين انه لم يؤيد ثوره الجزائر العظيمه اللي انطلقت عام 54 وكان ضدها، وكان يعتبر الفلسطينيين اصحاب حضاره في الجزائر برغم كل الوحشيه الفاشيه التي طبقوها على الشعب الجزائري ومقتل حوالي، والبعض يبالغ، حوالي 1,000,000 شهيد. هو تحدث في شعره عن إنه لا يقين لديه، وأن اليقين أما اليقين فلا سبيل إليه، إنما كل ما يرمي إليه أن يظن ويحدث. إنه يظن ويحدث، إنه لا يقول شيئا جازما كما يقول المناطق أو كما يقول الفلاسفة أو كما يقول رجال التاريخ أو رجال الدين. لو تلقي بعض الضوء يا أخي على ما دفعوا إلى التغيير بعد ما حصل الهجوم عليه، وهل تعتقد يا أخي أن كلاهما يعني متأثرين بفكر المعتزلة؟ أبو العلاء المعري مثل ما تفضلت برسالة الغفران تطرق إلى فاطمة الزهراء والبيت والأنبياء وغيرهم مما يدل على أنه غير ملحد. غير ملحد طبعا. لكن أنت تفضلت وقلت أنه لما راح للعراق صار يشكك بالقرامطة وثورة الزنج، والقرامطة هم يدعون لآل البيت كانوا بطريقة مختلفة. ما أدري، بطريقة مختلفة ربما تكون لأن القرامطة ماذا فعلوا بالكعبة؟ نعم. ثم حضرتك ما ذكرت علاقة المعري بالشريف الرضي لما كان في العراق، وليش ترك العراق؟ الشريف الرضي أنا طبعا لا أذكر، لم أكن كلامي في تاريخ المعري. نعم. فلكن الشريف الرضي
كان يهاجم المتنبي. نعم. وكان هو يحب المتنبي، وقد عامله الشريف الرضي معاملة سيئة شديدة السوء. نعم. ثم يتصف شعره العلاء بالفلسفة حينما قال: صاحي هذه القبور تملأ الأرض فأين القبور من عهد عادي. فكان شعره بفلسفة يتساءل هل أكو خالق، أكو مخلوق. هو لا ينفي ذلك، لكنه مثل ما تفضلت يتساءل دائما. هذا التساؤل يأتي في فلسفة. شعر المعري كله فلسفة يعني. طبعا. أما شعر طه حسين وأدب طه لا حسين يسرك من شعر طه حسين، فهو لا قيمة له. واضح. أشكرك جدا. طه حسين ما أيد الاستعمار الفرنسي في نفس الوقت، وكان كإنسان عربي بقلبه وأحاسيسه وفكره مع الثورة الجزائرية دي ما فيها شك. أنا لدي يعني مهما اختلفت الرؤى أو الرواية حول طه حسين من ناس مادح وكادح، يبقى إنه العميد طه حسين عميد الأدب العربي. طه حسين أنا حينما شاهدته مرة حينما كان في حفلة الجامعة بالعيد الفضي لإنشاء الجامعة، حاولت أن ألمس الروب الذي يلبسه لأنني كنت أحبه حبا شديدا. تلك الألفية للمعري، وقوم من كل مكان يجوا إلى المعرى احتفالا بالألفية. والجواهري ألقى القصيدة، اثنينهم طبعا كانوا من ضحايا الاضطهاد الفكري، الجواهري وطه حسين. فالجواهري ألقى القصيدة يثني بها على دور المعري وإلى آخره، إلى أن وصل إلى هذا البيت اللي قال فيه: لحرية الفكر تاريخ يذكرنا أن ألف مسيح دونها صلب. القاعة ضجت بالتصفيق والهتاف: أعد. كان طه حسين في الصف الأمامي، فرجع الجواهري يعيد البيت قال: لحرية الفكر تاريخ يذكرنا. وهنا طه حسين قاطع وهو دخل على الخط وقال أن ألف مسيح دونها صلب. ونشأت بين الاثنين علاقة صداقة أدت الجواهر. طه حسين سأل الجواهري وين انت؟ قال له أنا مشرد إلى آخره. قال له لا، أنت تجي معايا إلى مصر، وأخذ إلى مصر واستضاف في مصر كلاجئ سياسي لعدة سنوات. معري يعني يكاد يكون الشاعر الوحيد الذي له فلسفة في الحضارة العربية، وكرس شعره تقريبا كله للفلسفة، للأفكار، شعر أفكار وليس شعر. المعري مثلا ليس عنده مديح وليس عنده هجاء، فيه هجاء ولكن مديح، لأنه لا يتكسب بشعره. وليس هناك نسيب أيضا، ليس هناك تغزل، لأن هذه المسألة لا تهمه، ولكن هناك دائما أفكار في مجاملات. طه حسين لم يقل إنه إبراهيم وإسماعيل ليس موجودين في فلسطين. نص عبارة طه حسين قال عن وجود إبراهيم في مكة الآية، لأنه القرآن ما يذكر إنه إبراهيم وإسماعيل، ما يذكر فلسطين أو أي أرض أخرى ما عدا مكة. وإذ يرفع إبراهيم القواعد البيت وإسماعيل ربنا تقبل. فقال طه حسين بالنص: للتوراة أن تقول ما تقول عن تواجد إبراهيم، وللقرآن أن يقول ما يقول عن تواجد إبراهيم في مكة، ولكننا لسنا معنيين بأخذ هذه، نحن لنا أسلوبنا، هذا الذي يثبت عليها. فهو ينكر وجود إبراهيم في مكة وليس في فلسطين. حسين بارع، تلميذ مجتهد ذكي، ولكن ليس عنده أفكار أصيلة. كل أفكاره تقريبا صدى للمستشرقين. في كتاب اللي هو ذكرت حضرتك عن تجديد ذكرى أبي العلاء، يرد على مارغليوث المستشرق الفرنسي في أمور يعني شديدة التفاهة، أنه المعرة ليست أصلها مارتا مثل ما يقول مارغليوث أنه من السريانية، ولكن لا يرد عليه في أمور الجوهرية، بل يعيد ترديدها، مثل ما نظرية سنة 25 لما كتب طه حسين كتابه في الشعر الجاهلي، كانت يعني كتاب موسع لمقالة مارغليوث اللي ذكر بها الخطوط الرئيسية للأفكار اللي ذكرها طه حسين. فهو مجرد صدى للمستشرقين. هو طه حسين
أفاد من الطريقة العلمية للمستشرقين، ولكنه لم يكن مجرد صار، فقد كان يعجب أشد الإعجاب بأشعار لم يعجب بها المستشرقون، وكان عرف العرب وعرف المصريين بأشعار العرب ومدارس العرب مع شعراء العرب. كتب كتابات كثيرة جدا عن الشعراء العرب. هذه الكتابة التي كتبها تعصين عن الشعراء العرب في عصور مختلفة بعد العصر الجاهلي لم يستطع أحد من المستشرقين أن يقترب منها ويعرفها، حتى لم يكونوا يعرفونها. نقطة سوداء في تاريخه لما قبل مؤسسات صهيونية تمول مجلة الكاتب سنة 45. في ذاك الوقت اشتداد الصهيونية في فلسطين لا يمكن أن يكون جاهلا بما وراء هذا التمويل، في حين رفض معظم أدباء مصر في ذاك الوقت رفضوا هذا التمويل. أي تمويل؟ تمويل لمجلة الكاتب اللي كان هو يرأس تحريرها سنة 45 كانت تمول بأموال صهيونية. لا أعرف ذلك، لا أعرف، ربما تعرفين عنه، لا أعرف ذلك. أنا لا أعرف ذلك، كنت أيام طالبا في المدارس الثانوية أو صغيرة جدا في المدارس الثانوية. لأن مع احترامي للتمييز، هل ممكن هذه نوع من الدعايات الإسلامية أو المتأسلمين في مصر ضد طاعسين؟ وينقض يعني جماعة يعني أنت كان dismiss anything إنه هذه لا يهود غير صهاينة. لم تكن في مصر جماعية واحدة، حتى يهود المصريين كانوا ضد الصهيونية. يعني أنا ما أعرفش حتى موضوع التمويل، لكن فكرة إن مصر تفرض نظام صهيونية ده حاجة لا نقبلها. حتى الحزب الشيوعي العراقي يهودي يعني هو مسيحي وشيعي وسني ويهودي من عدم ال 48. هذا مو معناته انه يهود صهيوني، لا. يا ريت ان واحد عالم نفسي يعطينا راي في هذا الموضوع، وهو اثر العمى على كليهما، على طه حسين وعلى المعري. وبعدين في شاعر اخر بالدوله العباسيه بشار بن برد ايضا كان اعمى، وايضا اظهر خيوط الحاديه شكاكه في الدين. فهل يا ترى ان العمى يخليهم يشوفون ما لا نراه نحن؟ كان يتحدث عن ان العمى رمز للظلام الذي يتخبط فيه الإنسان والعقل الإنساني في العالم. له أبيات في هذا: إن الإنسان يتخبط في ظلام، وإنه لا يستطيع عقله أن يدرك، فعقله موجود في القيد، إنه في العقل في القيد، وعقل الإنسان في ظلام، والإنسان يتحرك في ظلام. له أشعار في هذا عن موقف الإنسان عموما، عمل الإنسان في العالم وقصور عقله. لابن العلاء أشعار في هذا، وليس لأنه أعمى فقط، بل لأنه جعل من العمى رمز لموقف الإنسان وقصور عقله من مشاكل العالم وما في هذا العالم من عمى. أنا لا أوافق على الإطلاق على أن طه حسين في تعامله مع اليهود، ولم نكن نتعامل مع اليهود في هذه الفترة على أنهم صهيونيين. قصة هراري دي اللي بتنسب لها انها صهيونية. مين؟ قصة هراري مين فيه؟ الأسرة نفسها كانت اسلامت في تمويل الكاتب. قصة هراري ما كانتش أسرة صهيونية. أسرة هراري مساهمة في تمويل الكاتب. راح فرنسا بعد كده رفض. ذهب إلى فرنسا وذهب إلى إسرائيل ولم يكن صهيونية. طيب إذا ثبت إنه اليهود كانوا يمولون الكاتب، أنتم نسيتوا الآن قلتوا هذه دعاية. لم يكن اليهود الذين يشتركون مع طه حسين كانوا مصريي الهوى، ولم يكونوا إسرائيليين، ولم يذهبوا إلى إسرائيل بعد ذلك. هنالك عقدة موجودة كما يقول فرويد لحد ما عند اليهود، الاستعلاء يسميها السوبريوريتي عن بقية الناس. فحتى العلماني من عندهم إذا ما يتخلى عن هذه الفكرة فهو ليس ضد اليهودية أو ضد الصهيونية. أكبر غلطة ارتكبوها العرب في هذا الموضوع هو عدم التمييز بين الصهاينة وبين اليهود. اتهموا كل اليهود بينهم صهاينة، وهي كانت أكبر غلطة وأكبر خدمة للحركة الصهيونية. اليهودي لن يذهب إلى إسرائيل ليس معناه يعني كيسنجر أكبر صهيوني في العالم لا يقيم في إسرائيل، يعني هذا ليس دليلا على أنه ليس صهيوني. وليس دليلا. هل ده أن كل يهودي صهيوني؟
هؤلاء وايضا